السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك ان شاء الله غنبداو اليوم لا كونفيغوراسيون ديال نتيليشارجيو لي زوتي دو طرافاي اللي غنخدمو بيها. دونك اول حاجة خصنا نتيليشارجيوها لو كيت دو ديفلوبمون جافا. دونك غدير جي دي كا في جوجل، لو بروميي ليان تكليكي عليه يعطيك لا سيكسيون داونلود. Il faut accepter la licence et tu choisis تختار le système d'exploitation اللي عندك في البي سي ديالك و télécharger la version. دونك هادشي سي با انا ديجا تيليشارجيتو دونك ما نعاودش نتيليشارجي. غنتيليشارجيو Eclipse ولا سبرينغ تول سويت. انا كنخدم بهم بجوج، مره نخدم بهذا مره بهذا. غير الفرق اللي بيناتهم الا بغيتي تخدم لي بروجي سبرينغ بوت خصني ما تخدم بهذا ديال سبرينغ، ولا تخدم باكليبس وتيليشارجي وتنستالي فيه لي وتنستالي لو بلوغين سبرينغ تول سويت بحال. دونك اكليبس و سبرينغ تول سويت سي الانترفاس ديالهم بليز او موان سي لا ميم شوز. إلا بغيتي تيليشارجي إكليبس كتدخل لو سيت ديال إكليبس داونلود، تمشي لي باكيج باش تشوف باش تيليشارجي لا بون فيرسيون. تيليشارجي هذا ديال جافا جافا 2 هنا غادي تختار لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك ويندوز ولا لينكس ولا الماك، و تيليشارجي وتكليكي على تيليشارجمون. انا ديجا تيليشارجيتو دونك ما غاديش نعاود نتيليشارجي. لا ميم شوز سبرينغ تول سويت غتمشي لو سيت ديال spring.io. نورمالمون غيعطيك لا فيرسيون ديال اللي مع السيستيم ديكسبلوطاسيون ديالك. الا ما عطاهاش ليك غتمشي لهاد لي فيرسيون اول فيرسيون وتختار السيستيم اللي عندك، الا عندك الويندوز ولا الماك ولا لينكس وتيليشارجيه. دونك انا ديجا تيليشارجيتو. خاصنا نتيليشارجيو تومكات. الا غادي تخدم سبرينغ تول لي بروجي سبرينغ بوت هما ديجا هو فاش كيديماري ليك البروجي فيه واحد السيرفور دابليكاسيون تومكات، واحد الكونتينور تومكات كي امباركي كيديماريه اوتوماتيكمون. دونك بلا ما تيليشارجي تومكات، مي سي ميو تيليشارجيه باش يكون عندك في البي سي ديالك وقت ما بغيتي تحتاجو، بغيتي دير شي بروجي عادي تخدم عليه. دونك تمشي لو سيت ديال تومكات، تكليكي على لا ديرنيير فيرسيون تومكات 9 وتختار تاني على حساب لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك وتيليشارجيه. دونك كاين هذا لي دي المهم عندنا جافا، عندنا اباتش. بقى خاصنا ان جيستيونير دو باز دو دوني. دونك كاينين بزاف، كاين مومب، كاين اكزومبل كنخدم بهم بجوج انايا. دونك يسوفي تمشي للسيت ديالهم وتيليشارجي. بالنسبه للموب تيليشارجي لا فيرسيون غراتويت وتنستاليها، ولا الا بغيتي تستعمل اكزومبل ولا شي واحد اخر تيليشارجي في السيت ديالو. دونك اكزومبل هنا تمشي للسيت ديال apache friend.org وتختار لا فيرسيون اللي عندك الويندوز ولا لينكس ولا الماك وتيليشارجيها. دونك على ما اظن هادشي اللي بوغ لو مومون هادشي اللي محتاجينو. دونك انا عندي كلشي هنايا. دونك زون كاين هذا سوبليم تكست ما عندنا ما نديروه. سبرينغ تول عندي مومب. خاصنا كاين هاد اللونبوك هذا سي اون ابليكاسيون بوان جار، يعني سي اون ابليكاسيون جافا. هذا كتجيري اون فوا كتزيد دي زانوتاسيون كيجيري ليك لي جيتر لي سيتر كاينين شي ميثود كيزيدهم ليك بلا ما تبقى ديرهم نتايا، بحال لي جيتر لي سيتر بلا ما تكتبهم كتزيد غير لي زانوتاسيون هو كيجينيريهم ليك اوتوماتيكمون. عندي جي دي كا هنايا اكليبس اباش وهذا اونب معنا. دونك تيليشارجي هادشي كامل وغادي ندوزو لا كرياسيون ديال البروجي ديالنا. دونك الا عندك اكليبس كتمشي للماركيت ديال اكليبس وكتقلب على سبرينغ تول سويت STS.
وتنستاليه. الا بغيتي تخدم لي بروجي سبرينغ بوت، دونك اس تي اس دير ريشيرش غيجيبو ليك وتنستاليه. دونك انا ديجا من انستالي، دونك ما غاديش نعاود ننستاليه. الا عندك، الا غادي تخدم بسبرينغ تول سويت راه فيه ديجا اوتوماتيكمون. دونك يعني علاش، يعني هنا الا بغيتي تكتب، الا بغيتي دير لا كرياسيون ديال نوفو بروجي سبرينغ بوت، الا ما انستاليتي هذاك البلوجين سبرينغ تول سويت ما يعطيكش هادشي، ما تقدرش ديري لا كرياسيون ديال واحد البروجي سبرينغ ستارت بروجي. Donc une fois téléchargé هذا البلوجين on va créer un nouveau projet Spring Tool. هنا كيعطيك الانترفاس ديال لا كرياسيون ديال البروجي، شنو غادي دير لا كونفيغوراسيون ديال البروجي ديالك. اما كديرو عن طريق ديال اكليبس ولا عن طريق سبرينغ تول سويت، ولا كتمشي لو سيت وكتجينيري به. الا شفتو بجوجهم كيعطيوك نفس الشيء. ولا كتمشي لهذا السيت ديال سبرينغ وكتمشي كدير فيه كتجينيري فيه البروجي ديالك، حتى هو يعطيك نفس الانترفاس. دونك هنا عندك جروب اي دي، ارتيفاكت اي دي، لو نيم ديال البروجي ديالك، لا ديسكريبسيون، لو باكيج. هنا اش غتجيري البروجي ديالك، واش جار ولا وار، هذا لا فيرسيون ديال جافا افيك. هنايا كتزيد لي ديبوندونس اللي بغيتي، ولا كتجي كتكروشيهم هنايا لي ديبوندونس. بغيتي دير لا سيكوريتي لون بوك اللي هضرت لكم عليه، لا فاليداسيون. سي الا بغيتي اون ابليكاسيون ويب كتكروشي ويب، بغيتي تخدم لي ويب سيرفيس تكريكي هذاك كروشي ويب سيرفيس جيرزي. المهم اي حاجه بغيتي تخدم بها هنايا لا باز دوني، اي حاجه بغيتي تخدمها كتجي كتكروشيها هنا. ابري كدير جينيريت بروجيكت، كيجينيري لك واحد الفيشي كومبريسي ديال البروجي ديالك، كديكومبريسيه وكتجيبو لايكليبس، ولا كتمشي ديريكت عن طريق ايكليبس ولا عن طريق سبرينغ تول وكتجينيري ديريكت البروجي ديالك من هنايا. دونك هنا كدير لو جروب اي دي، هنا كدير ارتيفاكت اي دي. دونك هنايا نديرو باغ اكزومبل حنا لو بروجي ديالنا جيستيون دي تاش، باش غادي تخدم اللي غيجيب لك لي ديبوندونس. هذا غنختارو ميفن جار لونغاج جافا et la version ديال جافا. Donc le groupe ID, artefact ID, la version, la description et le package. Donc, par exemple, نديرو هنايا com.gestion tâche. Voilà. Next. هنا كتختار إلا شفتو هنايا هما هاد لي ديبوندونس اللي كيعطيك هنايا. شتي سي لا ميم شوز. دونك كلشي هاد لي ديبوندونس اللي كيعطيهم ليك هنايا راه عندك اوتوماتيكمون في هاد البروجي ديالك هنايا. يعني بغيتي، انا ديجا خدمت بشي وحدين هذوك اللي كنت كنخدم بهم كيجيبهم لك هنا، سينو كتقلب عليهم ولا كتمشي شاك سيكسيون كتمشي للويب، كتمشي كتكروشي داكشي اللي غادي تخدم به. باغ اكزومبل نخدمو بالويب، بحال في باغ اكزومبل في التومبليت انجين موتور دو تومبليت نخدمو باغ اكزومبل تيمليف كتكروشيه. في باغ اكزومبل في اس كيو ال نخدمو بالجي با لا سبيسيفيكاسيون جي بي ا مع ماي اس كيو ال. نمشيو باغ اكزومبل لي زونطري سورتي اشنو باش غادي نخدمو هنا في الكور. باغ اكزومبل نخدمو هذاك الا بغينا نزيدو ديف تولز. هاد ديف تولز هذا يروديماري ليك لابليكاسيون ابري شاك موديفيكاسيون ولا ابري شاك كومبيلاسيون اللي كدير في البروجي ديالك. بغيتي دير سيكوريتي كتكروشيها، حنا سيكوريتي غنخليوها ولا غنديروها هنايا ونديزاكتيفيوها حتى نبغيو نخدمو بها. لون بوك، لا فاليداسيون الا بغينا نخدمو نزيدو لي زانوتاسيون ديال الفاليداسيون. جو بونس سا سرا تو هنايا. هناك عندك لا فيرسيون ديال سبرينغ بوت، كتختار لا ديرنيير فيرسيون كومبليت. هاد لي سناب شوت راه مازالو خدامين عليهم، دونك كيزيدو ينقصو فيهم. دونك سي ميو تختار لا ديرنيير فيرسيون اللي هي كومبليت. لي نيكست ابري كدير فينيش هو كيجينيري ليك لو بروجي ديالك هنايا. لا ميم شوز الا شفتو لانترفاس سي اكزاكتومون لا ميم شوز. الا مشينا هنايا
درنا gestion des tâches. هنا la même chose, le groupe ID نديرو comme point gestion tâche, gestion des tâches. المهم هنايا عمر هادشي كامل. هنايا لو باكيج جيستيون تاش. المهم ديرو داكشي عجبكنا. اون جينيرال هاد الجروب اي دي كيكون هو ليدونتيفيون ديال كيكون لو نون دومين ديال لونتربريز، وهذا ارتيفاكت اي دي كيكون هو لو نون دو بروجي اللي خدام عليه، حيت شاك اونتربريز كتلقى فيها بليزيور بروجي. هنا كيكون لو نون دو بروجي، وفي الباكيج كيكون لو نون دومين بوان لو نون دو بروجي. حنا نخليوه كيما عندنا. دونك نديرو نيكست. الا شفتو هنا ثاني غنختارو لي ديبوندونس، سي لا ميم شوز. دونك جي بي ا لونبوك فاليداسيون تيم ليف ماي اس كيو ال الويب ديف تولز. دير نيكست ولا فينيش وغيجينيري ليك البروجي ديالك. دونك انا يعني لي دو كوتي سي لا ميم شوز. il suffit بحال اللي كيخدم باكليبس تزيد البلوغين ديال سبرينغ تول سويت. دونك الا جينا هنايا غنشوفو لا ستركتور ديال البروجي ديالنا. دونك كيعطيك الاغلبيه الاحيان انت غادي حنا غنخدمو هنايا، غنخدمو هنا وهنايا، هاد لي دو دوسي هادو لي دو ريبيرتوار. هنا كيكون فيه لي كلاس جافا اللي كنخدمو عليهم. هنا كيكونوا لي ريسورس، لي ريسورس ستاتيك كيكونوا باغ اكزومبل لي فيشيي ديال لي ستيل سي اس اس، ولا كيكون لي فيشي ديال جافا سكريبت ولا لي زيماج. هنا كيكونوا لي تومبليت ديالنا لي فيو. باغ اكزومبل الا خدمنا بسبرينغ ام في سي اي افيك تيم ليف كوم موتور دو تومبليت، هنا كيكون فيه لي فيو ديال اللي كنخدموهم بتيم ليف. هاد التومبليت هادي، هذا سي ان فيشي دو كونفيغوراسيون كنزيدو فيه بحال tout ce qu'il faut pour la base de données, les data sources et tout. Comme c'est un projet Maven, donc on a pom.xml. On a quelques dépendances ديالنا اللي كنخدمو بهم. C'est un fichier .xml. هنا داكشي اللي كروشينا في لا كرياسيون ديال البروجي كلشي كيزيد لينا لي ديبوندونس ديالو هنايا. دونك الا شفتو هنايا لو جروب اي دي داكشي اللي درنا فيه كوم بون جيستيون. l'artefact ID gestion des tâches. Là, on peut nous aider au groupe ID gestion tâches, par exemple. La version, le packaging, كلشي داكشي اللي اختارينا. دونك هنا لا فيرسيون ديال سبرينغ بوت كيما اختاريناها. هنايا لونكودين UTF-8. لا فيرسيون ديال جافا 1.8. هنا كيزيد لينا لي ديبوندونس. شفتو تو لي ديبوندونس اللي كروشيناهم كيزيدو لنا هنا. دونك عندنا جي بي ا سيكوريتي سبرينغ سيكوريتي، عندنا تيم ليف فاليداسيون. باغ اكزومبل سيكوريتي غنديزاكتيفيوه نخليوه من بعد تنبغيو نخدمو بيه ونديكومونتيوه. فاليداسيون سي بون. لو ويب ديف تولز اي ماي اس كيو ال لونبوك لي تيست. هذا سيكوريتي نحيدو حتى هو اون اتوندون. فوالا غادي نخدمو لابليكاسيون ديالنا. عندنا هنايا الى كريي اون كلاس دونطري ديال لابليكاسيون ديالنا. هذه هي لا كلاس دونطري. دونك الا شفتو زاد واحد لانوطاسيون هنا سبرينغ بوت ابليكيشن. الا مشينا لهذا كيجمع واحد لونسومبل ديال، الا شفتو هنا كيزيد واحد لونسومبل ديال لي زانوطاسيون. هادو كلشي كيتجمعوا في هذاك اللي دارينا هنا. دونك اون فا الى بغينا نيكزيكوتيو هذه هي لا كلاس دونطري. نيكزيكوتيو لابليكاسيون ديالنا وغنشوفوا شنو غادي يقول. الا شفتو هنايا اوتوماتيكمون غادي حنا ما كونفيغورينا لا سيرفر لا والو، ولكن هو اوتوماتيكمون فيه واحد سيرفر تومكات امباركي. الا شفتو هنايا
نبدا توم 4 ويب سيرفر في لو بور 80 دونك كيديماري اوتوماتيكمون. هذا ليغور ديال لي داتا سورس اون فالي كونفيغوري من بعد. المهم البروجي ديالنا دابا راه موجود. خصنا لا فيديو الجايه ان شاء الله نبداو في لو ديفلوبمون ديال لي كلاس ديالنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.